السلام عليكم، شلونكم أصدقائي؟ رمضان كريم، الله يتقبل الصيام يا رب. اليوم سويت لكم قطايف هون عصافيري بعجينة كتير كتير سهلة كتير طيبة. خلينا نشوف المقادير والطريقة شلون. هلا هون عندي مواد القطايف. بحتاج لكاسين طحين، نص كاسة سميد، معلقتين نشا، كاسة سكر. هون عندي baking powder وخميرة. هلا بحتاج لكاسين مي، كاسين ونص، هاي كاس، بسم الله الرحمن. هلا هون بحتاج بس لمعلقة صغيرة، شايفين كتير أنا معلقتي كتير صغيرة. كمان هون الخميرة معلقة صغيرة. هون بحتاج لرشة ملح. هلا راح اخلطهم بالخلاط تقريبا لمدة 5 دقايق. هلا بعد ما خلطتها تقريبا 5 دقايق، شايفين على القوام نعومي. هلا راح اغطيها ودشرها تقريبا ترتاح من ربع ساعة لنص ساعة. هلا بعد ما مر عليها تقريبا 20 دقيقة مثل ما كنتوا شايفين، هون عندي نص كاسة مي، راح اضيف معلقة صغيرة كربونات الصوديوم. هلا عندي هاي انا راح افضي في قلبها، الشغل فيها عندي كتير سهل. هلا هون عندي بعد الطواي ما حميد، عندي هون طبعا قماشة هي بليلتها بمي، بمسح بها الطريقة. شايفين الكنار شلون؟ هلا انتهيت من الكمية مثل ما كنتوا شايفين، بغطيها مشان ما ياخذوا هوا حتى يصيروا لينات. شوفوا ما شاء الله. شايفين الكنار شلون؟ هلا هون جهزت الحشوة، هي عبارة عن قشطة وقريشة. بتتحشى كمان بجوز، أنا ما بحب الجوز، رح سويها بس بقريشة. هلا بنبلش نحشيهم. بسم الله. مثل ما انكم شايفين بيلزقوا بكل سهولة. هلا راح اعمل عصافيرين، طبعا نفس العجينة مثل ما انكم شايفين بس صغيرة بهالشكل. طبعا انا ما راح اسكرها كلها بهالشكل هيك. هلا انتهيت من هودي مثل ما كنتوا شايفين ما شاء الله. هلا هون حطيت زيت، راح اقليهم. طبعا اللي بيحب ما بيقليهم بحطهم بالفرن، انا بحبهم بالفرن بيطلعوا كتير طيبات وخفيفات، واللي بيحب يقليهم. هلا راح اقلي شوي. هلا مثل ما نكون شايفين حمي الزيت. بسم الله الرحمن الرحيم. هون حط الصحن فيه محاري. أنا مجهزة القطر، بعد ما حطيتهم شوي صف بالزيت رح أحطهم بالقطر. طبعا بخليهم بس شي بسيط بالقطر، بشيلهم مشان ما يمسوا قطر. أنا عندي القطر بارد مانو سخن. هلا هيك انتهينا منها، هي القطايف هون العصافري هون من غير قلي ومن غير شي سويتها. هلا من كنت هيك القطر فوقها. وهلا بنقلكم صحتين وهنا، والله يتقبل الصيام يا رب، وانتظرونا فيديوهات قادمة إن شاء الله.